يا l'équipe، كيما شفتوا المقدمة كاع تاع واش درنا كاع، دوكا نبداو نديرو les missions تاع les bots اللي نتلاقاو بهم في Elden Ring. دروك نبداو بواحد la quête تاع واحد سموه بوك. دوك نقول لكم كيفاش تروحوا له، وين تلقاوه، وكيفاش ديروا la quête تاعو. هي pour l'instant début تاع la quête تاعو، خاطش من بعد من تقدم avancer في ال map و débloquer بزاف صوالح تزيد تكمل la mission تاعو. Pour l'instant غادي ندير لكم غير ال début تاعها حتى وين تحبس la première partie تاعو. نديماريو من point sauvegarde هادي اللي حدا البوابه، قدام البوابة la porte هاي وينها. ديماريو من هاد ال point sauvegarde اللي قدامها برك، وما لوتينا ال map et tout. شنديرو؟ نروحو من جهة ال pont، تسمى نروحو من جهة l'est كيما هكا. تسمعو يقعد يعيط لك. ها وينه، هي voilà. You there? Could you help us out, Cully? Vous pouvez m'aider l'ami. قال لك ولا تجي تعاون. هو راه هنا في هذه الحشيشه هذه، هذه الشجرة هذه، هو هذا هو. You? Yeah, you. تضرب بالشجرة يتافيش. What'd you go and do that for? هضر معاه. You were just thank you. I was pushed and I ended. يقعد يعاود في نفس الهضرة. Oh, when they and so this is I Voilà. Or I couldn't then. من يقعد يعاود في نفس الهضرة شو دير؟ خرج ال map تاعك وروح ال point sauvegarde الاول كاع باه تربح الوقت ودير صوالحك rapide. Voilà point sauvegarde هذا الاول كاع شو دير؟ عيط للعود تاعك، رحت من جهة ال ouest اللي معناتها نروحو من جهة البحر. وين البحر؟ نروحو من جهة البحر. En plus نبروفيتيو l'occasion باه نروحو للجزيرة هذه اللي راهي en face لينا. هذه الجزيرة باه نجيبو منها واحد les pouvoirs، واحد les compétences. باه نروحو للبحر كاين واحد الهبطة منا وما كاين هذا العملاق هذا. المهم فايتي مع فايتي كيما تلوتي من الصوالح، sinon الا شفت روحك بلي راك تضرب في الريح تبعد ما تفايدي ما. نروحو نديرو la mission تاعنا، ومادام رانا هنايا في la plage هادي غادي نبروفيتي نديكم نوريكم واحد العفسة نديتيوها، هذيك الكراين تاع الدجاج اللي يدوزو في les runes تاعنا. كاين هذا والله ماني عاقل باش يبيع. What do you need? I don't want any trouble. D'accord، هذا c'est intéressant، هذا intéressant راه عنده الحجر، بعد نوليو عنده نشرو عليه هاد الصوالح. نروحو tout droit حتى ال fond تاع البحر هذا، وحتى الحاشية تاع هاد la plage ما كاين هاد الشلال هذا. هاي اروح لوتي هادي، لوتيها وبعد هادي patte de volaille en saumure dorée. هادي كي شغل doubler les runes، ملي تقتل boss ولا تعطيك ال double تاع les runes. دروك نروحو نكملو ال mission تاع هذاك بوك، هذا ال mission تاع بوك. كاين هنايا هذا الغار، ال problème تاعي جيت للغار ما عنديش même pas شعاله تاع النار، تما غادي ندخل في الظلمة. ما عنديش شعاله تاع النار غادي ندخلو في الظلمة. OK نحي شو هذا، نحي هذا. D'accord، ما عليناش. هادي نحي، دير هادي، شوف ندخلو على ربي. الظلمة ما تشوف والو، mais معليش. ها وين هذاك الطوق هذاك؟ It hurts. مسكين حكموه الداخل حقروه، داو له ال matériel تاعو. هاي demander لي نهرب. سي محمد، انا ما نبغيش الواحد مني يتنحكر، غادي نجيب لك حقك. نجيب لك حقك في الظلمة اللي ما راني نشوف فيها والو. الأول. يلا لا تفضل، ما راني فايت. Normalement ما نجيش لهنا هكا ما راني نشوف والو. انا زربت شويه في الحكايه، معليش. كاين هنايا الا ماكش تاكل على روحك تقعرهم وحدك. كاين هذه شغل تعيط لواحد يجي يعاون كيما هكا. Donc يسبوني يدخل يعاونني في ال fight. Voilà دخلوا هنا. انا واش ندير؟ نزيد نعيط الكلاب تاعي. لازم نقعر هذه. قارناهم هذو استسلموا. كيفاش انا حقربو صافي. اش نديرو لي كيما غاديش نوليو في طريقنا وما غاديش نديو هذه. هذه لو كان نديوها يرجعوا لنا في ال début تاع الغار. حنا نكملو تضربوا باه نروحو ديك الجزيره اللي قلت لكم عليها. كملت تضربوا مع هذا الغار هذا، غادي نتلاقى مع واحد les ennemis نكمل معاهم هكا rapidement. ايضا راه تحرك لي ورايا الطريق، دارو هاد les ennemis كملو تضربوا. Voilà انا خرجنا في الجزيرة هذيك اللي كانت مقابلتنا. نقول لكم على جينا هذه الجزيرة. دابا نذبحو الكباش، خصنا كباش الليل. انا ما غاضني مسكين، مش بان خليني l'essentiel نولي ال game تاعنا. اي point sauvegarde. هاد الجزيرة علاه جيناها l'équipe؟ Parce que كاين هنا واحد العفسة تكونفيرتي بها القلب تاع ال dragon les pouvoirs. هاهما انا مانيش نحوص على هادو ما يساعدونيش. بعد نروح لوحدة اخرى يعطوني les pouvoirs قويين عليها. كاينة وحدة اخرى خير من هادي. دروك مادام اكتيفينا point sauvegarde هذا، مادام اكتيفينا point sauvegarde هذا، نولو ال point sauvegarde تاع الكهف ونهضرو مع هذاك بوك هذاك. ها وين مسكين، دوك نعطوه صوالحو. Oh, جبنا له حقه. لا، ما نبغوش لي you تنحكر. got it. هاك صوالحك. خلاه مسكين راح حال فمه. What made My mum and that cell. I always thank your very. I always want. هاي كملت الهضرة. Thank your very. I always want. C'est bon، يعاود لي في نفس الهضرة. نخرجوا من هذه الكهف. Voilà l'équipe، هذه كانت la première partie تاع la mission تاع بوك. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة، و ما تنساوش ديروا لنا j'aime و abonnez وخلوا لنا commentaire ولا ما على باليش، دعمونا شويه. Et c'est tout، نقول لكم الى الحلقات القادمه ان شاء الله. تشاو.